طور التخاذل، على طور التخاذل. عيب يطرق ثار ويلزم حده، عيب من سلب حده. سرك ما يفضحك لو بقى مضموم، اللي يفضحك السيف الضامه بغمده. علمنا عليها بكربلاء العباس، فخر هاي القضايا اتجسدت عنده. حشاه ما شهر روحه، شهر بيد السيف ومواقف للستر، سولف هدم زنده، شهر سيفه ولأن قبضته بنية بيت هالشفه وسترها ما رضى يهده. العباس وما أدراك ما العباس، تعب مهر الوصف بس ما وصل حده. ملامح أنبياء بقصة العباس، وفصيلة ما يقصد الغيرة تتندى. شوى بظل الشمس من برز ذاك اليوم، وحرق وجه السموم الباوسة بخده. اللي يكتب كون يعلم الرجال انواع، اكو الفارغ وكلمة رجل تنتقده. وعلى العباس اذا تكتب رجل مفروض على كل حرف كون تحط الف شده، على كل حرف كون تحط الف شده.